أغمض عينيك لثانية وتذكر آخر مرة أحسست فيها أن شيئا ما يثقل روحك ولم تعرف له اسما. ربما كانت نظرة من أحد، ربما كانت كلمة قيلت في غيابك، ربما كان مجرد إحساس، ذلك الإحساس الغريب الذي يأتيك أحيانا وأنت في أتم نعمك بأن ثمة من لا يريد لك هذا الخير. لا تكذب هذا الإحساس، فهو أصدق مما تظن. الحياة جميلة، نعم، لكنها أحيانا ثقيلة بطريقة لا تستطيع أن تشرحها لأحد. تنجح وأنت خائف، تفرح وأنت حذر، تحلم وأنت تنظر خلف ظهرك. وهذا التعب، هذا التعب بالذات، هو ما لا يتحدث عنه أحد. كان عبد الله بن مسعود رضي الله عنه يقول: إن المؤمن يرى ذنوبه كأنه قاعد تحت جبل يخاف أن يقع عليه. فكيف بمن يرى ذنوبه ويرى أعداءه ويرى الدنيا من حوله تضيق ثم يظل واقفا؟ الجواب ليس في القوة، الجواب في شيء أعمق من القوة. أريدك أن تسمع هذه الآية وأن تسمعها بقلبك لا بأذنيك فقط. يقول الله تعالى: وإن يمسسك الله بضر فلا كاشف له إلا هو، وإن يردك بخير فلا راد لفضله. لحظة، أعد قراءتها مرة أخرى: فلا راد لفضله. لا أحد، لا أحد في هذا الكون كله يستطيع أن يرد عنك خيرا أراده الله لك. لا العين ولا الحسد ولا الكيد ولا كل الحاقدين مجتمعين. فلماذا أنت خائف؟ أعرف أن الخوف لا يتوقف بالجملة، وأعرف أن القلب أحيانا يعرف الحقيقة ويظل خائفا رغم ذلك. لكن اسمع ما قاله النبي صلى الله عليه وسلم لفتى صغير كان يمشي خلفه يوما من الأيام، فتى اسمه عبد الله بن عباس. التفت إليه النبي وقال: احفظ الله يحفظك، احفظ الله تجده تجاهك، واعلم أن الأمة لو اجتمعت على أن ينفعوك بشيء لم ينفعوك إلا بشيء قد كتبه الله لك، وإن اجتمعوا على أن يضروك بشيء لم يضروك إلا بشيء قد كتبه الله عليك. أمة بأكملها لو اجتمعت لا تستطيع، فكيف بشخص واحد في قلبه حقد؟ والآن أريد أن أحكي لك قصة، ليست قصة انتصار عسكري ولا فتح عظيم، بل قصة رجل وحيد في الليل يطارد وخلفه من يريد دمه. حين هاجر النبي صلى الله عليه وسلم من مكة إلى المدينة، خرج سراقة بن مالك في أثره طامعا في 100 ناقة، جائزة قريش لمن يأتي بمحمد حيا أو ميتا. اقترب سراقة وكان النبي يمشي في الصحراء بلا جيش بلا سلاح، ومعه صاحب واحد، لكنه كان معه شيء لا يرى. غاصت قوائم فرس سراقة في الأرض 3 مرات يحاول، و3 مرات يرد، وفي المرة الثالثة نادى بصوت خائف: يا محمد، ادعو الله أن يطلق فرسي. فدعا له النبي فانطلق الفرس. رجل خرج يطلب دم النبي، وانتهى المشهد بأن النبي يدعو له، لأن النبي لم يكن يخاف سراقة، كان يعرف أن الأرض نفسها تطيع أمر الله، وأن من كان الله معه فالكون كله في خدمته. فكيف تبني هذا اليقين في نفسك؟ أول خطوة هي ما أسميه قاعدة ال5 دقائق. حين يأتيك الوسواس، ذلك الصوت الداخلي الذي يقول لك: ثمة من يحقد عليك، ثمة من يريد زوال نعمتك، لا تتركه يجلس،
الدقائق الخمس الأولى هي كل شيء، لأن الفكرة في بدايتها بذرة، فإن تركتها صارت جذرا. افعل 3 أشياء. أولاً، سمها. قل لنفسك بوضوح تام: هذه فكرة وليست حقيقة. الوسواس يعيش في الضباب، فحين تضيء عليه ينكشف. ثانياً، استبدلها، وتذكر قول الله: ألا بذكر الله تطمئن القلوب. لم يقل تفرح، لم يقل تنشط، قال تطمئن، وهي أعمق ما يحتاجه القلب حين تضيق به الدنيا. ثالثاً، حرك جسدك. قم من مكانك، غير الغرفة، فإن الجسد والروح يؤثر أحدهما في الآخر بطرق لا تتخيلها. أما درعك اليومي فهو الورد، لكن لا أريدك أن تسمعه كالعادة، أريدك أن تسمعه كحياة. قال النبي صلى الله عليه وسلم: من قال حين يصبح: بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم 3 مرات، لم يضره شيء حتى يمسي. 3 مرات، 3 مرات فقط، وأنت في حفظ الله حتى المساء، فما الذي يجعلنا نتركها؟ وأخيرا، كيف تتعامل مع الحاقد؟ الجواب يصدم كثيرين: لا تتعامل معه، لا ترد، لا تثبت، لا تبرر، لا تنشغل. الحاقد يتغذى على ردود أفعالك، على اضطرابك، على أملك الظاهر. حين تحرمه من كل ذلك وتمضي في طريقك صامدا، فذلك الرد الذي يؤلمه أكثر من أي كلام. وثمة سنة مهجورة أوصيك بها بشدة، وهي الكتمان. قال النبي صلى الله عليه وسلم: استعينوا على قضاء حوائجكم بالكتمان. لا تعلن عن حلم تعيشه، ولا تخبر كل أحد بنعمة تنتظرها. النعم الصغيرة تحتاج ظلا من الصمت كي تنمو، والبذرة لا تزهر حين تقتلع من التراب قبل أوانها. وأختم بكلمة لكل قلب يشعر الآن أنه وحيد في هذا: أعرف أن بعضكم يحمل ما لا يستطيع أن يقوله لأحد، ثقلا لا اسم له، خوفا لا يعرف مصدره، وتعبا من الحذر المستمر. لكن اعلم يقينا أن الله يرى كل ما تحمله، يرى كل من يتمنى لك السوء، يرى كل نظرة حقد وجهت نحوك في غيابك، ولم يغفل عنك لحظة واحدة. هو سبحانه قال في كتابه العزيز: وتوكل على الحي الذي لا يموت، لا على إنسان يزول، لا على قوة تضعف، على الحي الذي لا يموت. اللهم احفظنا بحفظك، وأحطنا بعنايتك، واكفنا شر كل حاسد وحاقد. اللهم اجعل قلوبنا مطمئنة بذكرك، ونفوسنا واثقة بك، وما قدرته لنا فاجعله خيرا، وما صرفته عنا فاجعل صرفه رحمة، إنك أنت الحفيظ العليم.